famille, j'espère que vous allez bien. مرحبا بكم في لاشين يوتيوب ومرحبا بكم في نوفيل فيديو. الله فيديو كيف ما كنت وعدتكم سور انستغرام، حطيت ان بوست باش اي واحد عنده شي سؤال يخليه ليا في داك لو بوست، ووعدتكم انني نجاوبكم. دونك هاد لا فيديو غادي نجاوبكم على كاع لي كيسيون اللي سولتوني. وصلوني بزاف ديال لي كيسيون كانوا دي كيسيون بيزار، بحال زيكو واش خدام مع الام تي جي اس، بحال واش انت خدام مع المافيا، واش كتشري لي ماتش. دي كيسيون ديبيل و تخربيق الصراحه. جو ماتوندي با دو تال كيسيون، سي دي كيسيون اللي ما ينفعكم في حتى حاجه. كنت كنساين دي كيسيون اللي تستافدوا منهم، شي حاجات اللي تكونوا ما عارفينهاش، شي حاجه اللي جديده تبغيو تعرفوها. وصلوني سيغتان كيسيون، و في التوتال كانوا 3 كيسيون اللي مهمين واللي سولوني عليهم بزاف ديال الناس. دونك كيف ما قلت لكم سيغمون غادي نبداو هاد الخميس هذا، نبداو بلو بروميير ماتش نقود ديال ان سيكوند كيف ما كنت بينت لكم في داك لو طابلو. نحاولوا نديرو لو بون شوا. غير هو حاجه وحده عفاكم، فاش غنبدا لو بروجي برومييرمون غادي يكون سور يوتيوب، يعني ما غنحطهمش في ستوري انستغرام لي ماتش، كلشي غادي يتحط انا سور يوتيوب، غتلقاهم في اون فيديو غيتحط له تيكي بليس لاناليز ديالها. ثانيا ما نبغيش شي واحد تيجي يفرح ليا راسي وقتاش غادي تحط البالي الثاني ولا وقتاش تحط البالي الثالث ولا خويا وقتاش تحط لي تيكي، حيت بغيت نتكونسونطرا او ماكسيموم. فاش تبان ليا الضربه، فاش يبان ليا شي ماتش انتريسون راه غنحطو. نقد نلعب الخميس وما نلعب حتى الخميس اللي موراه، نقد نلعب الخميس وما نلعب حتى جوج سيمانات من بعد. دونك خليوني كونسونطري مع لو بروجي الا بغيتو يصدق، حيت الا درتو لي الطياره راه لا حنا نربحو لا نتوما تربحو. جيسبر انني نكون كنت بغيف في هاد لو بوين هذا وشرحتو مزيان. دوزيام شوز لو جو اون لين، هاد لو بوين هذا انا مازال مفهمتش الناس علاش مازال كيسولوني عليه، حيت درت 3 فيديو في انستغرام. يعني تدخلوا على البروفيل ديالي، ديروا انستغرام تي في، غادي تلقاو 3 فيديو. البروميير فيديو داير لكم كيفاش تقيدوا في لو سيت، لي زيتاب كاملين كيفاش تقيدوا. دونك كرياسيون ديال ان كونط، لي كارت اللي خاصكم باش تلعبوا بهم، كلشي شرح كلشي. دوزيام فيديو كنت درت لكم كيفاش تلعبوا في البيت 365، يعني شرحت لكم لو جو وسط البيت 365، شاك ماتش كيفاش تلعبوا ريزولطا فينال، كيفاش تلعبوا البوت تيم تو سكور، كيفاش تلعبوا نون كلين شيت، وريتكم كلشي. و troisième فيديو وريتكم لي كوميسيون، وريتكم فاش كنخرج فلوسي انا من بي 365 للسي اش، شحال كيوصلوني الفلوس، شحال كيقطعوا ليا، شحال لو كور اللي كيحسبوا ليا. هادشي كامل شرحتو في دي فيديو. يعني مازال لحد الان الصراحه مازال ما فهمتش علاش الناس ما كيديروش شويه د لافور ويقلبوا. تنقول لهم ديما اون ستوري، تنقول لكم راه غادي تلقاوهم في لو بروفيل ديالي. دونك اي واحد كيسولني على لو جو اون لين، سير اخويا دخل البروفيل ديالي، قلب على في انستغرام تي في، غادي تلقى 3 فيديو شارح فيهم هادشي كامل. المهم لو جو اون لين ما صعيبش، كلشي ساهل. اي واحد عنده 18 عام عنده اون كارت ناسيونال قد يدير اون كارت بونكير انترناسيونال، راه كاين ديال سي اش فابور ما كيقطعوك والو. اي واحد عنده هادشي، عندك باسبور بيرمي ولا شي حاجه واحده اخرى، غادي تقد تلعب اون لين. دونك جيسبر انكم متبقاوش تعكزوا على هاد لو بوين هذا، وقلبوا لي فيديو ما فهمتوش منهم، دخلوا دي فيديو اخرين في يوتيوب، دخلوا سور جوجل قلبوا، غادي تلقاو كاع اجوبه على الاسئله ديالكم. دونك لو جو اون لين راح نهضر عليه. جيسبر انكم نتوما ديروا لي فور، تمشيو تقلبوا البروفيل ديالي، تشوفوا لي فيديو وتكريو ان كونط راسكم، تكريو ان كونط بونكير، تلعبوا باش توليو تلعبوا اون لين. حيت لو جو اون لين تا علاقه مع لو جو مع الام دي جي اس، راكم كلكم عارفينها، لا من ناحيه لي كوط، لا من ناحيه ديال لو شوا ديال ماتش، لا من بزاف الحوايج. troisième كيسيون اللي وصلتني شي بزاف هي على لو كوب في اي بي. الله يرضي عليكم الدراري، لو كوب في اي بي ما دايروش انا لاي واحد. بحال دابا كتلعب انت بون ميز ديال 100 200 300 400 500 درهم، ما عندك ما دير الكوب في اي بي. علاش غادي تجي تصيفط لي واحد 500 مليون وانت اصلا يلاه الكابيتال ديالك واحد 500 درهم؟ علاش اخويا تصيفط لي فلوس؟ علاش تحرم راسك وتضيع راسك باش تصيفط لي انا الفلوس وفي الاخر ما تربحش؟ لا، عندك ان كابيتال ديال 500 ديال 200 300 تقاتل على راسك. كنحط لها ماتش فافور اون ستوري
تتلعب معايا لي ماتش اون ستوري. تحاولوا ديروا لا ميز ديالكم، حاولوا تخدموا بالعقل. اما كتلعب اون ميز صغيره وباغي تروح مع الجروب في اي بي ما ينفعك في والو. حيت الجروب في اي بي راه كنحط تقريبا نفس لي ماتش اللي كنحط اون ستوري، وكاينين دوطخ برونوستيك تيكونوا ديال الباسكيت ديال التشيس، كاينين دي زادمين اللي تيحطوا لي ماتش ديالهم. دونك هذا هو الفرق ما بين جروب في اي بي والجروب و لي ستوري بوبليك. لي ستوري بوبليك كنحط ان سول تيكي هو اللي كنلعب انا. في لو جروب في اي بي تيكونوا بزاف لي شوا، ولكن لي كود راه تيكونوا 2 3 4 5 6 ماكسيموم. ما غاديش تلقاو دي كود ديال 100 باش ما نكذبش عليكم. مصحابش ليكم واش كان في داك الجروب في اي بي راه كنطلعوا الصوار، لا، لعبوا دي كود ديال 2 3 4 5 6. ولكن كنوريكم عندي الدراري كيلعبوا بديميس كبار، كيوريكو في لي تيكي كيكون ربح. لو طو دو ريوسيت ديالها راكم عارفينو، سوا اون بوبليك سوا في لو في اي بي، راه ديما اون بوزيتيف. داكشي علاش الناس اللي كيلعبوا بدي شيت ميز عندكم ما ديروا بالكو في اي بي. الناس اللي تيلعبوا بدي كغوند ميز بحال بك تلعب بمليار من الفوق، مرحبا بك اخويا. بغيتي اون بون جيستيون دو كابيتال، اون بون جيستيون دو بونكرول، دي ماتش كوتيديانمون، دي برونوستيك في التشيس، في الباسكت بول، ان اف ال، المهم دي شامبيونا. باش مرحبا بكم. كتكونتاكتوني اون بريفي، صيفطوا لي ان ميساج كوم كوا فوز انتريسي. خاص يكون عندكم كتر من 20 عام، ما يكونش ان فو بروفيل اللي داخلين به، تكونوا ماكسبتين لي كونديسيون اللي تنلعب بهم، و لو جروب يا بايون. لي بايون سا ديبون ديال لوفر اللي تاخدو، كاين ديال 50 اورو، كاين ديال 100 اورو بار موا. دونك هذا بور لي انتريسي والناس قلت لكم اللي فيهم دوك لي كونديسيون اللي انا حاط سور مون بروفيل. اما الناس اللي كيلعبوا بلا بتيت ميز خليكم معايا اون ستوري. انا غنبدا لو بروجي، تقاتلوا في لو بروجي، نحاولوا كاملين نوصلوا للوبجيكتيف ديالنا. جيسبر انني نكون كنت بريف عاوتاني في الريبونس ديالي. دابا ندوز لدي كيسيون اللي وصلوني عاوتاني وصلوني اون بريفي وما حطيتهمش هنايا، دونك نجاوبهم من التليفون، نبدا نقرا لي كيسيون ديالكم وغادي نجاوب. دونك كاين شي ناس سولوني على زيكو، قالك واش خدام مع الان دي جي اس، واش باني كيخسر الدراري ديال الجروب. واش من نيتكم اصاحبي؟ واش من نيتكم السيد يكون خدام مع الان دي جي اس ويجي يبدا يحمق راسو، يبدا يضيع في وقتو باش يحط لكم دي ماتش، دي ماتش يحط لكم 8 ديال لي ماتش، شي مرات كيمشي لوتيكا على ان بوت. واش هو القاد ولا الان دي جي اس قاد تشري ماتش من الشامبيونا ايرلندي ولا من الشامبيونا ايسلندي؟ ما كتدخلش العقل، راه امبوسيبل. سي جو تيحط لي برونوستيك ديالو، عنده سا ميثود جو، كيلعب بزاف ديال لي ماتش، كيلعب دي كوط طالعين، تيلعب الاوت طالع ديال لو تيكي توتال. صعيب يجيبو كل نهار، وصعيب يجيب حتى مرة في السيمانة، راه صعيب بزاف. دونك نهار جاب مليون طلع ليه، كان الزهر من جهتو، ولكن ميمكنش تعاود كل مرة. غيعاود يجيب مليون مرة أخرى، ولكن ماشي كل نهار. دونك تعلموا تخسروا، تعلموا تربحوا. بنادم ربحكم شكروه، خسركم بان لكم لو جو ديالو ما خدامش، ما تتبعوش وهنيو راسكم. بحالي انا، بحال اللي ما تعجبوش اللعب ديالي ما يتبعنيش وما يكريتيكينيش. كانوا دي كريتيك كونستركتيف اللي غادي نستافد منهم مرحبا، كانوا دي كريتيك ديال الهضره خاويه صافي ما عندي ما ندير بهم. حاجه اخرى قالك كاين واش كتشري الماتشات، واش خدام مع المافيا. واش كون كنت خدام مع المافيا غادي ندير ان كونت انستغرام وبارطاجي فيه مع الناس؟ واش طايحين على راسكم ولا شنو؟ دي ماتش كناناليزيو، كناخدو لو بروغرام، كنشوفو لي ماتش كاملين، كناناليزيو واحد 30 حتى 40 ماتش، وكنختارو منهم في الاخر 2 3 ماتش اللي تيبانو لينا فيابل. تنتبعو دي ستاتيستيك، تنتبعو ليكسبيريونس اللي عندنا في لو دومين، كنحاولو نخرجو واحد لاكود دو اللي تكون فيابل. شي مكان دوطخ كيسيون بلاتي نشوف. كاين اللي كيسولني على دي ماتش، راه ما كنعطيش لي ماتش اون بريفي. لي ماتش اللي كنلعب راه كنحطهم اون بوبليك. يعني واحد يجي يسولني ولا يرغبني باش نعطيه شي ماتش، انا ما غاديش نعطيه باش نتفقوا. لي ماتش كنحطهم اون بوبليك، ما كنديرش فرزيات، كنحطهم اللي بغى يشوفهم ويلعبهم مرحبا، ما بغاش ما يلعبش. اما باش تجي تهضر معايا اون بريفي باش نعطيك ماتشات، انا ما غنعطيكش ماتشات. كاين اللي قالك اش ما كتلعبش دوريات ديال بوليفيا، سان ميشيل، فيجي، باهاماس. خويا لي شامبيونا ما كيعجبونيش، ما كنتفرجش فيهم، ما كنلعبهمش عادي جدا. ممكن نشارجي ان اكس بيت و بي 365 من حساب سكريل الواحد، وي بوسيبل. علاش ما بقيتيش كتحط لي كود كيوصلوا للطروا؟
لي كوط انا معروف بالدوبلومون دو ميس، كنحط لي تيكي كوط ديال دو سيكونط، دو كاتخوفان ماكسيموم. دونك هذا هو اللعب ديالي من ديما. واش يمكنلكش تحط جوج ديال لي تيكي؟ لا، كندير اناليز وحده ديال ان سول تيكي، كنكونسونطرا مع ان سول تيكي هو اللي غنحط. في لو كو في اي بي علاش كيتحطو بزاف لي تيكي؟ حيت مكنخدمش عليهم بوحدي، كنخدم عليهم بزاف ديال لي زادمين واحد اخرين. حيدين لنا فيديو على الويدرو بكارت سي اش، راه كاينين بزاف في يوتيوب، ادخلوا قلبوا. كاين كيسيون لا والو، شهادة ولد الناس الله يحفظك لوالديك. امين اخويا الله يحفظك. امتى غادي تبدا البروجي؟ ممكن دير مستقبلك بالقمر، واش ما كتخافش يمشي لك فلوس كامل شي نهار؟ خويا لاباز ديالي انا ماشي هو القمر، باش نتفقوا. سورس دو فينو ديالي كانت ماشي هما القمر. القمر كنلعب سي اون باسيون كنبارطاجي مع الناس، داكشي اللي كنلعبو، اما الربح ديالي وداكشي اللي كندخل ابار القمر. خويا كي كانت البداية نتاعك؟ انا طالب كنقابل على صحاب الدار، بغيت نصيحة الا بديت 100 درهم في ام دي جي اس. خير كاملين بدينا من الزيرو، انت بديتي ب100 درهم، انا بديت ب20 درهم، ب10 دراهم، باش نتفقوا. انايا ما كنتش يلاه بديت ب5 دراهم. خويا بغيت نعرف كيفاش نقدر نخرج الفلوس من بي 365 سي اش كاينه في انستغرام، شي تيكي في اي بي بالروج، ولا تنكون غادي بخير ابخي فوا تنخسر نبقى غادي في الخسران. شي كونساي، خسرتي النهار الاول لو لوندومان تخسر شي حدث تكونسونطرا مع راسك، حاول تقلب على لو جو، ما تبقاش مقاتل باش تعوض الخساره، حتى ديك عاد كتزيد تخسر بزاف. اكبر مبلغ ربحتيه راه كاين في انستغرام. اون استراتيجي او ميثود افيكاس بور لي بتيت ميس. اون استراتيجي، ما كاينش اون استراتيجي بور لي بتيت ميس، راه كتقاتل. انا باش بديت ب5 دراهم، كنت كنلعب كوب دو تخوا تاع، من المره الاولى نربح 10 دراهم، المره الثانيه نربح 10 دراهم، ما جيتش وطلعت لاميس فيت في. انا تقاتلت اعوام وانا كنلعب ب15 دراهم، حتى تقاتلت على راسي جمعت ان بون كابيطال. ديك الساعه بديت كنورك. بون فوالا، جيسبر نكون انني جاوبت على لا ماجوريتي دي كيسيون، نكون جاوبت على فو كيسيون، نكون بينت ليكم داكشي اللي معرفينوش. الا مازال عندكم اون اوتر كيسيون ولا شي حاجه، شي ريكومونداسيون، صيفطوا ليا اون بريفي، صيفطوا ليا، نيزيتا با ام كونتاكتي اون بريفي. لي ريزو سوسيو ديالنا فيسبوك هو زيد زيد، راه كاين واحد لو جروب سور فيسبوك، نقد نحلو ليكم تبداو تبارطاجيو فيه، كل واحد يحط التيكا ديالو. المهم كان عندي من قديم وسديتو، ان جروب كانت فيه شي 11000 مومبر. انستغرام كلشي عارفو، زيد فاكتوري راكم عارفينو، كنحط لي ماتش تما ديالي اون ستوري، كنحط دي ستوري ديالي. فوالا، n'oubliez pas de vous abonner sur nos comptes Instagram, Facebook, و n'oubliez pas surtout ديال تابوناو في لاشين يوتيوب باش انكوراجيونا. n'oubliez pas de lâcher des likes، اللي عنده شي كومونتير ولا شي سؤال، اللي عنده شي سؤال يحطو لنا اون كومونتير، غادي نجاوب على كاع لي كومونتير هنا سور يوتيوب. يلا بون فان سواري، جيسبر اننا نتلاقاو نهار الخميس ان شاء الله، باش نبداو لا مونطونط ديالنا.